السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نقدم لكم طرطه ديال الحامض بالميرينغ. نبداو بالمقادير. عندنا 250 غرام ديال الدقيق، 125 غرام ديال الزبده. دائما في لاباط صابلي كنديروا تقريبا الكميه ديال الدقيق نصها ديال الزبده. وعندنا 75 غرام ديال السكر كلاصي، تقريبا كاس الا ربع، وبيضه وحده، شويه الملحه. بقاو معايا ان شاء الله. نخدم معكم لاباط صابلي هي الاولى، من بعد غندوزو الكريمه ديال الحامض. بسم الله. غادي نبداو. غادي نديرو شويه الملحه، غادي نزيدو السكر كلاصي، الزبده. الزبده تكون بحال رات المطبخ، ما تكونش قاصحه بزاف. غادي نرملوها، نخدموها مزيان مع الدقيق. بعد ما ترملات العجينه كنزيدو البيض. هذيك البيضه قطناها ضربناها باش كنبقاو كنزيدوها بشويه بشويه. هانيا تنضيفو البيض، كنبقاو مع العجينه حتى تتجمع، ما تندلكوهاش، هي كتجمع. كيف ما قلت لكم غنبقاو تنجمعو في العجينه حتى تتجمع، حتى تولي بحال هكا. هذا هي العجينه ديالنا موجوده. هي كما تشوفوا، هي العجينه. غنجمعها في بابي فيلم ولا في بلاستيكه وكنخليوها في الثلاجه، كنخليوها ترتاح. غنجمعوا العجينه، غنجمعها في بابي فيلم وغنخليوها واحد الساعه ديال مادام ترتاح في الثلاجه. علاش كنخليوها ترتاح؟ باش ما كتفرتش لينا، باش كنكونوا كنخدموا بها كتبقى شاده في راسها. من بعد ان شاء الله غندوز نحضر معكم الكريمه ديال الحامض. بقاو معايا. بالنسبه للمقادير ديال كريمه الحامض، عندنا 150 ملل ديال العصير ديال الحامض، ما يعادل كاس ديال العنبه، وعندنا 150 غرام ديال السكر سنيده، معلقه صغيره ديال قشور ديال الحامض محكوكين، معلقه كبيره ديال المايزينا، 3 ديال البيضات، و50 غرام ديال الزبده. دابا ان شاء الله غادي نبداو في التحضير ديال الكريمه ديالنا. كناخذوا البيض، كنزيدوا عليه نصف الكميه ديال السكر سنيده، وكنزيدوا عليه معلقه ديال المايزينا، كنخلطوهم، كنضربوه مزيان. كتذوب هذيك سنيده مع المايزينا، كتذوبوا مزيان. المايزينا علاش كنديرها؟ الدور ديالها هي اللي كتعقد لينا هاد لاكريم ديالنا.
مزيانه اللي كتعقد. داك الكاس ديال العصير ديال الحامض كنديروه في كاسرونه، كنزيدو عليه الكميه الاخرى ديال السكر سنيده اللي بقات لينا، وكنزيدو عليه معلقه ديال القشور ديال الحامض، كنخلطوهم كاملين صافي. كنشعلو عليهم بوطه حتى كيغلى، حتى كيغلى هاد العصير ديال الحامض. عاد كنزيدو عليه المكونات الاخرين، داك البيض والسكر الاخر اللي قربنا كنزيدو عليهم. دابا كيف ما تشوفوا بعد ما غلى هذاك العصير ديال الحامض كنقدوه، كنزيدوه ثاني نصف الكميه ديالو على داك البيض والسنيده اللي خلطنا مع التحريك. ضروري نبقاو تنحركو هكا باش ما كيتسبش لنا البيض. هاد الطريقه هي تنعتمدوها حتى في لا كريم باتيسير، الا بغينا نصايبو اون كريم باتيسير. هكا كنبقاو كنطربو مزيان، كنخدمو هكا. عاد من بعد غنعاودو نزيدوها ثاني فوق العجن. كنبقاو كنحركو، العافيه ما تكونش مجهده، تكون متوسطه صافي. ديما نبقاو كنحركو هكا باش ما كتلصق ليناش لا كريم في الجناب ديال الكاسرونه كتحرك. كما كتشوفوا لا كريم وجدات، لا هي عقدات. كيف كنحيدوها من فوق البوطه كنزيدو هذيك 50 غرام ديال الزبده، حتى كنحيدوها من فوق البوطه عاد كنزيدوها. دابا غنحيدو لا كريم بعد ما خلطنا فيها هذيك الزبده، كنديروها شي سكيره بحال هكا، كنخليوها تبرد. كندير عليها فيلم اليمونتير بهذه الطريقه هذه. غنوريكم يكون فوق من لا كريم بحال هكا بهذه الطريقه هذه، باش لا كريم ما كتربيش لنا هذيك القشره الفوق، ما تكونش فيها القشره صافي. وكنخليوها تبرد، كنسرحوا لاكاط ديالنا. غنوريكم لاكاط فاش غنكون كنسرحوها باش نديروها طيب، باش من بعد ان شاء الله نعمروها. بعد ما بردات العجينه كنخرجوها نسرحوها باش كنديروها في المول كنطيبوا فيه لا تخص. كنطلقوا هكا شويه ديال الدقيق، صافي. من بعد ما سرحنا لاباط غادي نجيبو المول فاش غادي نديروها. انا غنديرها في مول كبير، واللي بغى يدير هذوك لي طارطوليت لي ميني طارط ديال السيترون يديرهم. انا غنديرها في مول كبير، كنحطها بحال هكا. صافي من بعد راه كنبداو نخدمو هكا على حساب المول. نخدمو هاد الشنب هكا مزيان.
صافي بعد ما سرحناها. بالنسبه لهاد الجناب كنحيدوهم بهاد الطريقه هادي ولا بالندلك. المهم كنحيد هادشي اللي زايد، هاد العجينه اللي زايده كنحيدوها. وهاد العجينه راه ما تضيعش، انا شطت ليا واحد شويه اخرى ديال العجينه غادي نزيد عليه، غادي نصايب لي ميني طارطوليت. المهم ها الفون ديال لاطارت ديالنا موجود، غادي نثقبوها باش هكا. من بعد غندخلوها طيب في الفران. في الوقت فاش تكون لاباط كطيب غنصايبو المورينغ باش غنزوقو هاد لاطارت وسيترون. بالنسبه للمورينغ عندنا 3 ديال ابيض البيض، 3 البيضات كنعزلو الصفر على الابيض كنخدموها بالبيض. عندنا 100 غرام ديال السكر سنيده، كاس ديال العنبه ما عامرش، وعندنا قريصه ديال الملحه. دابا غندوزو نطلعو المورينغ ديالنا. كناخدو اون بول كتكون ممسوحه ما فيهاش نقطه ديال الماء، حيت الا كان فيها الماء ما غاديش يخلي لنا المورينغ ديالنا طلع. كنديرو البيض ديال البيض، قريصه ديال الملحه، هي شويه قريصه الملحه صافي. كنبداو نطلعو في المورينغ. المهم ما كنبيعكش حتى كيدخل فيها البيض شويه كيطلع. صافي كنبداو نزيدو السكر شويه شويه. صافي من بعد ما كتطلع المورينغ كما كتشوفو المورينغ ديالنا موجوده. كما تشوفوا هي لاكريم ديالنا طلعت. هانتوما ها كدير ليها هكا ما كتهبطش باش كتعرفوها طلعت. دابا المورينغ ها هي طالعه. دابا نبداو نعمرو في لاطارت ديالنا. ها هي طيب بعد ما طابت شفتوها خرجت ليا هاد لاطارت هادي. هاد القياس موين ماشي كبيره، المهم المول ديال اون طارت. وخرجت ليا 3 ديال لي ميني طارطوليت، 3 ديال الفون ديال ميني طارطوليت. دابا غنبداو نعمرو في لاطارت. غناخدو هاديك لا كريم و سيترون ها هي، كنعاودو نضربوها شويه بالسباتول هكا كتطلق. من بعد كنعمرو لاطارت. دابا غادي ندوزو للتزيين ديال لاطارت. نديرو فيها المورينغ كنبقاو هكا. تزيين تيبقى هكا اللي بغاه.
بهذا الشكل بيديروا الريضات. إذا كما تشوفوا الى الضغط ديالنا وجدات بعد ما درنا لها المرق دخلنا الفران تحمر شويه، حيت هي كيخصها الشاليمو. الا ما عندناش الشاليمو كندخلوها الفران كنديروها في الفوق، تكون العافيه فوق منها صافي، كنخليوها تحمر شويه كنخرجوها. ونتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. ولا عجبكم الفيديو ديالي ديروا لي لايك وبارطاجيو وباش تدعموني ان شاء الله، ونبقى ديما على تواصل معكم. وشهية طيبة وشكرا.